سلام سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. اليوم ان شاء الله حندير معاكم حلوة خفيف ظريف تجي بزاف بنينه، سهلة وبسيطة بمكوناتها الاقتصادية. اذا عجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي اكبر عدد من اللايكات، و bien sûr اللي ماشي مشتركة مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش تتوصلوا بجديد. هنا بسم الله نبداو في الوصفة. عندي ربع كاس تاع سكر glace، سكر ناعم، عندي 50 غرام تاع مارغرين، ما هكاك ديري مغرف، ونديرو هنا ربع كاس تاع الزيت. بالنسبة للكاس المستعمل في هذه الوصفة يرفد 220 مليلتر. كما قلت لكم هنا المارغرين اللي تحب دير بالمغرف دير مغرف، اللي تحب توزن بالميزان حوالي 50 غرام. هنا درت حبه بيض، حبه البيض تاعك تكون من حجم صغير. هنا درت مغرف صغيرة la vanille ودرت قرصة ملح. واذا كانت حبيبه البيض كبيرة تاعك ديري نصف حبه فقط ولا صفار. هنا نبداو نخلطوا الخليط تاعنا حتى يتجانس مليح. هنا بعد ما خلطنا نزيد ربع كاس تاع la maïzena نشا، نزيدو نكملو نخلطو الخليط تاعنا. وهنا درت لكم الكاس الاول تاع الفارينه ودرت مغرف صغيرة تاع خميره الكاطو، ونبداو نجمعوا الخليط تاعنا. bien sûr الفارينه تاعكم تكونوا صيرتوها من قبل باش الحلوة تجي خفيفة، والحلوه تاعكم خلطوها غير بيديكم. والكاس الثاني راني نضيف فيه بالتدريج، انا كلات لي زوج كيسان وربع، كلات لي زوج كيسان complet وربع كاس. هنا البنات تشوفوني نبدا نوزن فيها، وتكون هكا la pâte تاعكم نوعا ما ما تيبسوهاش وما تخلطوش فيها بزاف لاخاطش بها خليط ما بين la margarine والزيت. هنا وزنتها 20 غرام وجبت هكا درتها على الشكل هذا كما كنتو تشوفوا على شكل اصابع. ها هي دوكا ندخلوها طيب بعد ما درناها في سنيوه، دوكا ندخلوها طيب على 120 درجه، عفوا على 160 درجه، نار متوسطه. بعد ما تحمر من تحت تزيد تاخذ la couleur dorée bien من فوق. هنا نجيبوا la noix de coco محمص ولا انتي واش تحبي، نديروا لها في النص تاع الحلوة تاعنا بمعجون المشماش. وهنا من الفوق درت لها شوكولا بيضاء ودرت لها دوك الخطوط هكا كما كتشوفوا، تزيين بسيط ليه ليه وانتي درتيه ما يشدش اليد، والاهم تجي بزاف بنينه وتجي دوب دوبان، تجي بزاف روعه. هاد الوصفة اللي متاكدة راح تجربوها تعجبكم بالبزاف.